جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية. امبارح شفت بالتلفزيون أب كتير سيء مثل أبي الجديد، وشرير كتير، وما بيحب أولاد مرته الجديدة أبداً. مشان هيك رسمت أبي الجديد بيشبهه. كذاب، بابا ماله سيء، وأمي كمان مالها سيئة. بلا أمك سيئة كتير، وأبوك كمان سيء. لا أمك أنت السيئة. بس اسكتوا أنتوا اثنين، مو أنتوا أولاد شاطرين؟ ما بصير تتخانقوا هيك. بس أنسة هي كذابة. أبوكي واحد سيء. لا أمك أنت السيئة. أبوكي واحد سيء. يا أولاد. أبوكي واحد سيء. أنت وأمك سيئين. أبوكي واحد أمك سيء. السيئة. لا أبوكي واحد سيء. لك يا أولاد عيب. سيئين. أمك سيئة. لا أبوكي واحد سيء. خلص بقى. صباح الخير حضرة المدير. صباح الخير. عدوا يا أولاد. أنسة شاليني؟ نعم أستاذ. تعالي إذا بتريدي. أستاذ بصراحة. أنسة شاليني أنا سمعت كل شيء. ماشي. أنشو بلاك هن من أكثر العائلات المحترمة ببهوبال، عيلة آل سنديا. إذا تخانقوا بالصف هيك معناتها أكيد في سبب ورا هالشي كله. مزبوط. زواج عيلتهم مرة تانية خلقت مثل جيد بكل بهوبال. كل الناس بالهند عم تتحدث عن هالشي، وإذا أولادهم هيك عم يتخانقوا معناته في شي. رح أتصل بأهلهم وأحكي معهم. أحسن. ماشي أرتي، لازم نروح على المدرسة هلأ. قلت على المدرسة؟ ليش ياش؟ شو صار؟ رح نعرف لما نصل. المدير اتصل وبده يشوفنا نحن الاثنين. استعجلي.